Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans une nouvelle séance. Aujourd'hui, nous allons voir ensemble le lexique autour du monde de la technologie. يعني حول عالم التكنولوجيا. يعني كل ما يتعلق بالتكنولوجيا. نقراو لو تكست ديالنا. Le téléphone portable. يعني الهاتف المحمول. Il y a deux catégories de téléphones. عندنا جوج ديال الأنواع ديال الهواتف. Les téléphones fixes يعني الهواتف ثابتة et les téléphones portables الهواتف المحمولة. Le téléphone portable est composé d'un écran يعني الهاتف المحمول كيتكون بشاشة une batterie بطارية d'une coque لا كوك هي ديك البوشيطه ديك الجوال ديك الغشا اللي كنديرو فيه البورطابل ديالنا d'une carte électronique يعني لا كارت سيم اللي كنديرو في التليفون d'une sonnerie يعني الرنات اللي كنسمعو في البورطابل ديالنا d'un clavier يعني اللي كنكتبو به لي مو ولي شيفر وداكشي ولي ميساج et d'un écouteur يعني السماعات. Il permet de passer et de recevoir des appels. يعني il permet شكون هو le téléphone portable كيسمح لنا ندوزو ونستقبلو مكالمات d'envoyer et de recevoir des messages. حنا نصيفطو ولا نستقبلو رسائل. De faire des recherches sur internet. يعني نديرو أبحاث على الانترنت. D'écouter de la musique نسمعو الموسيقى. De prendre des photographies يعني ناخدو صور نتصورو. Et de faire des calculs. ونديرو يعني الحساب نحسبو به comme l'ordinateur مثل الحاسوب. Le téléphone portable reste un outil indispensable pour communiquer يعني والهاتف المحمول كيبقى واحد الوسيلة ضرورية للتواصل. صافي نشوفو دابا لي كيستيون ديالنا. De quels appareils s'agit-il يعني شنو هما الأجهزة اللي كنهضروا عليها في هذا لو تكست ديالنا. كنهضروا على لي تليفون يعني الهاتف بنوعيه les téléphones fixes et les téléphones portables. Ça fait un diro, il s'agit des téléphones, yani pluriel, le fixe et le portable. Il s'agit des téléphones. Dans deux fonctions du téléphone portable, يعني عطا جوج ديال المهمات اللي كيديروهم التليفون. شنو كنديرو بالتليفون بورطابل الهاتف المحمول شنو كنديرو به؟ راه عندنا تما في لو تكست passer et recevoir des appels, envoyer et recevoir des messages, faire des recherches, écouter de la musique. Ça fait عندنا بزاف ديال لي فونكسيون. صافي غنبداو بلا فونكسيون يعني اللي معتادين بها هي passer et recevoir des messages ياك des appels, passer et recevoir des appels. تقدنيش هنايا واقيلا ياك شنو غادي نديرو une autre fonction غنديرو écouter de la musique وتقدر تزيد هنا طالبين لك غير جوج دير prendre des photos ولا صافي. Peut-on prendre des photos avec un téléphone fixe واش يمكننا ناخذ صور بالهاتف الثابت؟ صافي non on ne peut pas prendre des photos avec un téléphone fixe ما نقدروش ناخذ الصور بالهاتف الثابت. à quoi sert un clavier لاش كيصلح لنا الكلافي باش كنكتبوا به يعني كنكتبوا دي ميساج دي مو دي شيفر ارقام صافي. à quoi sert un clavier نديرو il sert ياك à saisir des lettres ياك et des chiffres وارقام كنكتبوا به. Quels sont tous les mots cités dans le texte et qui ont trait au téléphone portable شنو هما الكلمات اللي مذكوره في النص واللي عندهم علاقه بلو تليفون بورطابل. كما كنشوفوا قلنا لو تليفون بورطابل est composé شنو عنده اول حاجه un écran une batterie une coque ça fait un clavier
صافي. الكتاب النص فيه بزاف ديال الكلمات اللي عندهم علاقه بلو تليفون بورطابل. كوفورم سيت فامي دو مو، يعني هاد لي مو كاملين، هاد المجموعه د الكلمات شنو كتكوننا؟ هادو كتكوننا واحد لو شون ليكسيكال، يعني واحد الحقل دلالي، وبيان ان شون تيماتيك كما ديجا شفنا في لي لوسون بريسيدونت اللي شفنا ديال يعني لو ليكسيك تيماتيك، يعني المعجم التيمي اللي عنده علاقه بواحد التيمه معينه، بحال مثلا هادو ان ايكران، اون باتري، اون كوك، ان كلافيي، عندهم اون ريلاسيون افيك لو تليفون بورطابل. صافي، يعني حقل دلالي. صافي. كو فورم cette famille de mots. Cette famille de mots forme un champ lexical. صافي، مرتبطين كلهم، عندهم علاقه ومرتبطين بالهاتف. cette famille de mots ياك فورم كتكون لنا ان شون lexical. صافي، un champ lexical. Trouve des mots du champ lexical se rapportant au téléphone portable. يعني كما هادو، كما ديجا شفنا هادو، غنديرو دوطخ مو اللي عندهم علاقه بالهاتف النقال، بحال مثلا دابا غنديرو une carte électronique ياك، une carte électronique. هادي كارت الكترونيك. شنو عندنا اخر في لو تكست؟ ان ايكوتور بيان دي زيكوتور ياك، نديرو دي زيكوتور. صافي، دي زيكوتور. شنو اخر اللي عنده علاقه بالتليفون؟ لي زابيل، لي ميساج، هما دي مو كي سو رابورت au téléphone portable. des photos, prendre des photos. Ça fait une carte téléphonique, غنديرو les appels. etc. Ça fait شنو نديرو هنا؟ trouve 4 mots qui ont un trait au monde de la technologie. يعني الأربعة الكلمات عندهم علاقة بالعالم ديال التكنولوجيا، بحال مثلا كما هادشي اللي كنهضروا عليه راه عنده علاقه بالتكنولوجيا للتليفون. صافي، نديرو للتليفون هما الاولين. لي تيليفزيون، لي كاميرا، صافي. هنا طالبين لنا 4، نزيدو وحده نديرو لي زورديناتور. donne 4 mots se rapportant au champ lexical du mot ordinateur. يعني 4 الكلمات عندهم علاقه بلي زورديناتور، كما ديجا شفنا في الدرس ديالنا ديال لي زورديناتور. غادي نديرو داك لي كومبوزونط ديال لورديناتور ياك. اول حاجه شنو هي؟ نديرو ان كلافيي ياك، اون سوري ياك، شنو اخر؟ ان écran، une unité centrale. صافي. جو روتيان دابا غادي قلنا شنو هو لو شون ليكسيكال، غادي يفهمونا شنو هو ان شون ليكسيكال. ان شون ليكسيكال اي لونسومبل دي مو كي دون ان تكست، يعني واحد لو شون ليكسيكال الحقل الدلالي هو واحد المجموعه د الكلمات اللي في واحد كيكونوا في واحد النص سو رابورت ا اون ميم نوسيون، كيكونوا مرتبطين بواحد يعني بنفس الحاجه، بنفس الموضوع. صافي. باغ اكزومبل لو شون ليكسيكال دو مو تيليفون، بحال دابا هنا غادي قلنا شنو هما لو شون ليكسيكال اللي متعلقين بالتليفون، كما شفنا كلافيي، باتري، كاميرا، écran, bouton, appeler, message, digital. هادو
هاد l'ensemble des mots هادو se rapportent à la même notion. شنو هي؟ اللي هي le téléphone. Le champ lexical du mot maison. يعني الحقل الدلالي ديال الكلمة منزل. Les murs هما الحيطان ديال la maison. Les fenêtres النوافذ. La construction بناية. Porte cuisine. salle de bain يعني الحمامات. garage étage يعني كلهم هادو كيتعلقوا ils se rapportent à la même notion اللي هي la maison. صافي. لو شون ليكسيكال هو واحد مجموعه ديال الكلمات كيكونوا عندهم علاقه بموضوع معين وبيان بواحد لا نوسيون بريسيز. Je m'entraîne entoure les mots se rapportant au champ lexical de l'expression console de jeu. يعني غندوروا الكلمات اللي عندها علاقه بالاكسبرسيون كونسول دو جو يعني ديك المحطه ديال الالعاب اللي كنتبرونشيوها مع التلفاز وتبقى تلعب فيها. لي فيديو عنده علاقه بالالعاب. صافي. دي جو فيديو يعني يعني عنده علاقه بالالعاب غادي ندوروا عليها. اونتور. لاغو ما عندهاش. لاغو هي الرويضه. ليكران يعني الشاشه غادي تكون عندها علاقه. بورت ما عندهاش. اباري انفورماتيك جهاز يعني معلوماتي يعني هو غادي يكون عنده علاقه بهاد كونسول دو جو حيت هاد كونسول دو جو براسا سي ان اباري انفورماتيك. صافي. موتور ما غاديش تكون عنده علاقه بالكونسول دو جو. بار لي مو كي نابارتيان با او شون ليكسيكال دو مو باطو. دابا غادي نباريو اللي ما عندوش العلاقه بالباطو. لا مير البحر ضروري الباطو باش يتمشى خصو يكون في البحر. غاي السكه الباطو ما كيمشيناش في السكه. بور الميناء ملي كيوصل الباطو كيوصل للميناء. كابيتان هو القائد ولا القائد ديال الباخره هو الكابيتان عنده علاقه. ماغان بحري ولا بحار عندها علاقه بالباطو. ترامواي ما عندهاش علاقه بلو باطو. chemin de fer aussi ما عندهاش علاقه. دون 3 mots se rapportant au champ lexical du mot voiture يعني نعطيو 3 الكلمات اللي عندهم علاقه بالسياره. اول حاجه كتجي لبالنا هو لو فولون يعني المقود ديال السياره. لو فولون باش كنسوقو الطوموبيل. شنو غادي نديرو؟ لو بار بريز يعني داك الزجاج الامامي ديال السياره. ثالث حاجه شنو غادي نديرو لي غو يعني الروايد ديال الطوموبيل. صافي. هما طالبيننا 3 مو نكتفيو بهادو. دو مو افيون دابا شي 3 الكلمات عندهم علاقه بالطائره. اول حاجه شنو غنديرو؟ ان بيلوت يعني الكلمات اللي معودين كنسمعوهم. شنو؟ ايروبور يعني المطار فين يعني لو ليو او اتيري لافيون ياك. لايروبور. غنديرو ان فول يعني رحله عبر الطائره كنسميوها ان فول. شنو غنديرو؟ اون اوتيس دو لير هما طالبيننا غير 3 تقدروا تزيدوا اون اوتيس دو لير يعني ديك مضيفه الطيران كتكون في الطائره. اوتيس دو لير. صافي. دابا غنشوفو دو مو تران يعني 3 الكلمات متعلقه بلو تران. نديرو ان فاغون. غادي نديرو chemin de fer. غادي نديرو ان بيي. صافي غير 3 طالبيننا. تقدروا تزيدوا ان كونترولور. ان كومبارتيمون. اون لوكوموتيف يعني داك الراس ديال التران كنسميوها اون لوكوموتيف يعني لي غاي يعني بزاف ديال الكلمات اللي متعلقه بلو مو تران. حنا نكتفيو بهاد 3 هادو. شوفوا جو ميفالو. باغ
les mots qui n'appartiennent pas au champ lexical. دابا هنا عندنا ان champ lexical وكاين شي كلمات اللي ما كينتميوش لهذا الحقل الدلالي هذا. بحال هنا du mot machine à laver، الكلمات المتعلقه بماكينه ديال التصبين. لو لانج عنده علاقه اللي هو التصبين. او الماء، يعني الا ما كانش الماء ما تخدمناش لا ماشين لافي. فولي، فولي ما عندهاش علاقه. سافون اون بودر، يعني الصابون، الصابون غبره. اسوغي يعني التعصار، كتعصري الماكينه كتعصر الحوايج. écrire n'appartient pas au champ lexical. صافي. دابا غنشوفو التلفزيون. لو غولو عندوش علاقه. écran، télécommande، كابو، كابو كيكون عند لي فيكول. بروغرام اي فاز، هذه ما عندهاش علاقه، يعني التلفازه عندها écran، télécommande et programme. Écris convenablement les mots suivants en face de chaque champ lexical. يعني عطينا شي كلمات ونديرو كل وحده في لو champ lexical ديالها. عطينا لو تران، لافيون اي لا راديو. صافي. يلا ميوزيك فين كنلقاوها؟ في لو تران ولا في لا راديو، ولا يعني كترتبط باي كلمه. لا ميوزيك غادي تكون نديروها مع راديو، كنسمعوا الموسيقى في لا راديو. او بارلور حتى هي كتكون في لا راديو، نكتبوها هنايا. بيلوت غادي تكون مع افيون، هو الربان ديال الطائره. صافي، نكتبو هنا بيلوت. شنو عندنا اخر؟ غولي نديروها مع لو تران كي غول. فواياج غادي تكون مع لو تران، سفر عبر القطار. لي زيل او بيان هذا في سانغولي، ال جناح غادي يكون عند الطائره، ال. بوطون، لي بوطون غادي نلقاوها في لا راديو. زر التشغيل باش كتشعل لا راديو. اوند سون يعني موجة الصوت، فين كتكون؟ في لا راديو. اوند سون. غاي يعني السكة، غادي تكون هنا عند لو تران. فاغون اوسي عند لو تران. بيي، بيي كتقال لو تران و لافيون بجوج. ان بيي دو تران بيان ان بيي دافيون، نكتبوها فيهم بجوج ولا تقدروا تحتفظوا غير بوحده فيهم. نديروها حتى هنايا بيي دافيون، ان بيي دافيون. فول هو اللي قلنا السفر عبر الطائره، كنسميوه ان فول. شنو اخر كلمه بقات لنا؟ اليس. اليس عندها علاقه بلافيون، هي المروحيه. اليس. صافي. complète avec 3 mots se rapportant au champ lexical، يعني 3 كلمات كتعلق بهذا الحقل هذا بهذا لو مو هذا. طابليت، طابليت تقريبا بحال التليفون، غادي يكون عندها لو ميم يعني لي ميم فامي دو مو. صافي. شنو غادي نديرو؟ اول حاجه غنديرو اون باتري، غنديرو écran، غادي نديرو شارجور. صافي. لو مو روبو، لو روبو شنو غادي نديرو عليه؟ لو روبو شنو هو؟ اول حاجه غنديرو ماشين، سي اون ماشين. رابيد يعني سريع، سواء لي روبو ديال لا كويزين ولا لي روبو الكبارين كيكونوا رابيد، كيكونوا كي دايرين انتيليجون، كيكون ذكي. شنو غادي نقولوا عليه؟ غادي نزيدو نديرو ميكسور.
Le mixeur, c'est un robot. Ça fait machine rapide, intelligent, mixeur. Le mot d'abord télévision. télévision نديرو لها programme يعني برنامج غادي نديرو لها regarder غادي نديرو لها télécommande ياك deuxième télécommande AN ياك شنو اخر غادي دير بزاف غادي دير فيلم تقدر tu peux regarder des films écran صافي هادشي اللي درنا حنايا درنا بروغرام غوغاردي تيليكوموند فيلم اكران وتقدر انت تزيد تقلب وتبحث ودير دوطخ مو صافي يلا مي شيغ زيليف على بروشين سيونس ان شاء الله.